فوجئكم ان هي طلبت حوالي 100,000 جنيه. انا معرفش الاستاذه سوزي الاردنيه بتشتغل ايه عشان تتقاضى 100,000 جنيه في نص ساعه هتقعدهم قدامي هنا اهو تحكي لي عن معرفش تحكي لي ايه قصه نجاحها يعني. المذيعة ياسمين الخطيب زي ما انتوا سمعتوا كده طلعت في برنامجها من فترة قريبة واتكلمت عن البلوجر سوزي الأردنية، وقالت ان فريق الإعداد اتصل بيها من غير ما هي تعرف، من غير ما ياسمين تعرف يعني، وقالوا لها ان هم عايزين يعني ان هم يستضيفوها في الحلقة، وهي طلبت منهم مبلغ كبير، طلبت منهم 100,000 جنيه. فياسمين بتقول انا مستغربة اني ليه تطلب مبلغ كبير زي كده، يعني 100,000 جنيه اللي هي تاخدهم ايه اللي انا هستفاده او الناس اللي هتتفرج عليها هتستفادوا لما تاخد مبلغ كبير زي كده. كمان اتكلمت عن ان مش بس هي، كمان في بلوجر تاني تواصلوا معاه وطلب مبلغ كبير جدا لدرجه ان هو طلب بالدولار، ياخد فلوسه بالدولار مش بالمصري. فهي كانت يعني مستغربة اني ليه البلوجرز ياخدوا مبالغ كبيرة زي كده، ايه الفايدة اللي ممكن يقدموها في استضافتهم يعني. لما استضيفهم ايه الفايدة اللي هتعود عليا او هتعود على الناس لما انا استضيفهم والناس تسمعهم. الحقيقة رأيها ده عمل جدل كبير جدا ما بين الناس، في ناس كانت مؤيدة لرأيها وقالت لها فعلا عندك حق، وفعلا يعني مش مستحب ان المذيعين يستضيفوا البلوجرز، وخصوصا البلوجرز اللي مش هيقدموا فايدة للناس اللي هتسمعهم. وفي ناس تانية شافت لأ، يعني بغض النظر عن محتواها أو أيا كان ايه السبب اللي انت هتستضيفيه عشانها، بس الفكرة ان هم شافوا ياسمين ان انت ازاي بتتكلمي وبتقولي ان ما ينفعش استضيف سوزي عشان خاطر مش هستفاد منها حاجة، على الرغم من ان انت بتستضيفي بلوجرز كتير جدا ما كانوش بيقدموا اي فايدة خالص للناس، بالعكس ده كانوا بيضروهم. وما زلت بتستضيفي برضو بلوجرز لغاية دلوقتي، وناس ممكن تكون حتى مش بلوجر، ممكن تكون بس ناس مشهورة ومعروفة، يعني مجرد ان هي مثلا زوجة كذا او ان هو زوج كذا بس، فبتستضيفيهم وتحاولي ان انت يعني تسأليهم وكده عشان خاطر يعني الحلقة تتشاف. فشافوا ان في يعني تناقض ما بين النقطتين، انت ازاي بتتكلمي في حاجة زي كده وفي نفس الوقت بتعملي عكس كده. فده عمل جدل كبير جدا جدا ما بين الناس، او تحديدا جمهور ياسمين. شافوا ان لا، في تناقض ما بين ارائها في الناحيتين، ان هي بتتكلم على سوزي كده رغم ان هي بعض البلوجرز التانية بتعمل معاهم عكس كده. ايا كان الموقف يعني جدلي، في ناس فعلا مأيداها وفي ناس معارضاها. فقولوا لنا رأيكم، شايفين ان هي فعلا عندها حق في ان هي بعض البلوجرز ما تستضيفهمش عشان خاطر مش بيقدموا حاجة مفيدة للناس، ولا شايفين اني طالما انا بستضيف بلوجرز عموما تانيين ممكن يكونوا مش بيقدموا فايده للناس، يبقى ما ينفعش ان انا افرق ما بين حد وحد وابقى متناقضه اقول ده لا لكن ده رغم ان هما الاتنين ممكن يكونوا مش بيقدموا حاجه مفيده للناس. فشاركونا برايكم واكتبوا لنا في الكومنتس.